السلام عليكم الخوت، كي راكم؟ ملاح؟ راكم غايه؟ انا درت لكم دابا واحد ال vlog هنايا من المحطة ديال تيسالونيك، محطة ديال الكيران autogare. انا جيت دابا باش نقطع الكاستوريا والمحطه هنايا راه normal عادي، راه كيقطعوا. اي واحد يجي هنايا ممكن انه يجي ال guichet نمره 21 ديال كاستوريا، تجي تقطع ال ticket. دابا واصل 17.60 اورو، وما ينصبوش عليكم دوك النصابه اللي كيقول لك نمشي نقطع لك ب 60 ب 50 اورو، راه مزيره، راه هادي راه هادي راه هادي. دابا راه القضية راه مرخوفه، واحد يجي يقطع للدراري ويقطع راسو هو هنايا. وكاين car كيخرج مع 9 ديال الصباح وكاين car كيخرج مع 3 ديال العشيه. هادشي اللي كاين دابا. انا غادي ندور لكم الكاميرا باش تشوفوا المحطة ديال تيسالونيك هي هادي. واحد الكازاوي هنا جاي باش يقطع. كما تشوفوا الاخوان، احنا دابا في ال car غادي شادين الطريق ان شاء الله لكاستوريا. من بعد كاستوريا ان شاء الله غادي نضربوا على كورشا ان شاء الله، غادي نجيبوها ان شاء الله هاد الليله. وراه معنا مغاربة صحابنا وخوتنا، ها هما اخوان جزائريين. الدراري راكم هنا، راكم هنا الدراري. خويا. نجيبوها ان شاء الله. نجيبوها ان شاء الله باش ما بغاو. ان شاء الله. ويلا ربي كبير، الحمد لله. بوجده راه بوجده، كيبقاو بوجده. ان شاء الله. صباح الخير الخوت، صبحتوا مزيان؟ كي راكم؟ بخير؟ الحمد لله. الخوت احنا بيتين هنايا كما تشوفوا. البارح قصة، واش من قصة ديال البارح. البارح تعرضوا لينا في الدخلة ديال كاستوريا بوليس، نزلونا من ال car وركبونا في واحد estafette ورجعونا 40 كيلو اللور. باش رجعونا رحنا ضربناها جبالات وضربناها، عذبونا البارح. شوف هاد الدراري، شوف العذاب اللي ضربنا البارح، شوف العذاب اللي ضربنا البارح. 40 كيلو، 40 كيلو الدراري. السلام فريدة. 40 كيلو البارح تكرفسوا علينا واحد التكرفيسه ديال بصح. الدراري اللي فاتوا كانوا تيهزوهم ويدوهم يقربوا من حدا، كانت بعيدة من النقطة اللي كان حطنا فيها ال car 25 كيلو، وعاودوا هزونا ورجعونا 40 كيلو، كرفسوا لنا واحد التكرفيسه ديال بصح. ولكن ان شاء الله غادي نجيبوها ان شاء الله. دابا من هاد البلاصة اللي حنا راه فيها حتى الحدود الالبانيه كاينه 31 كيلومتر، ولكن خصنا نضربوها جبال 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 الدراري، جبال العذاب. كما قلت لكم الدراري، البارح كما رجعونا شدونا ورجعونا البارح 40 كيلو اللور. هاد الصباح فقنا، وان شاء الله غادي نكملوا الضربة ديالنا. ما غاديش ندوزو على كاستوريا، حنا غادي نحاولوا ندوزو من اقرب منطقة حدوديه باش ما شاء الله ندخلوا اليوم لالبانيا في العشية. باقي لنا تقريبا شي 31 كيلو كاملة في الجبال. حنا خرجنا هنا في واحد الواد، شوفوا تبارك الله الخير ديال الله سبحانه وتعالى. ما تشوفوا هاد الدراري هما جايين. البارح كرفصونا هديناهم الله، كنا كاع ما باغيين ندخلو لكاستوريا، كنا غادي نزلنا ال car وصلنا مع ديك 5 ديال العشية، كنا غادي نضربو ديك الطريق ديال 25 كيلو ونربوزيو تما حتى بالنهار وندخلو. ولكن تكرفسو علينا البارح واحد العذاب، واحد العذاب، واحد العذاب ما نعاودش لكم. ما تشوفوا هاد الدراري هما جايين. الصديق ديالي ها هو دائما في المقدمة تابعني. الدراري هما جايين. جيش هادشي ندوزو من هنا نقلبو ان شاء الله. دابا نقطعو هاد الواد هذا باش نضربو دوك الجبال اللي تتشوفو، باش نمشيو ما نطيحوش فيهم عاوتاني يشدونا عاوتاني. راكم عارفين تكرفسوك. ويعاودوا يرجعوك تاني واحد 40 كيلو. العذاب. هانتوما الدراري شوفوا العذاب اللي معذبين هاد الناس هادو. الدراري هما تيعمروا في الماء، هما حبابنا وخوتنا صحابنا. هادشي. اش بان لكم الدراري في الليلة ديال البارح؟ الليلة ديال البارح واعرة. ها؟ من واعرة. كرسونا ياك. الدراري داروا هنايا واحد القنطرة بالعواد باش يدوزو يفوتوا عليها. ان شاء الله غادي نجيبوها ياك الدراري، نجيبوها اليوم ان شاء الله. ديما شوف ديما حاضر راسك. خوت هاد الدراري تياكلونا في التوت البري. شو تبارك الله قداش. هادي هي المونه ديال الطريق. شو هو اللي عطا الله في هاد الوقيته ديال دابا؟ كلشي ديال الله. كلشي ديال الله. هانتوما شوفوا تبارك الله، شوف تبارك الله. هذا هو التوت البري، صيبوا به عصيرات، صيبوا به بزاف ديال الحوايج. هاد الدراري تيتماشوا مع شوية ديال الفيتامينات. خويا العزيز راه فين داخل مغرق تينافيكي. والحمر بغى الحمر. فيتامينات الدنيا. سير عا سير. عاش الطريقة حنا تابعين. الدراري مشاو. غادي نصور وتنقطع باش ناكل شي شوية انا مع الدراري. انتم الدراري هما الدراري غاديين هنايا. باش تفهموا الدراري واحد القضية راهم محنونه بزاف، اقسم بالله العظيم. كما قلت لكم الصباح رجعونا من كاستوريا، رجعونا 40 كيلومتر وحطونا في الادغال في الجبال. كون يرجعونا مع الطريق ماشي نور ماشي مشكل. تكرفصوا عنا واحد التكرفيصه، ولكن الحمد لله خير فيما اختاره الله. غادي نجيبوها ان شاء الله اليوم، غادي نجيبوها في الحدود ديال البانيا. غادي نشوفوا ال plan ديالها كيفاش غنديروا ليها. فيها خير اخوتي، فيها خير. لقينا تفاح والتوت. عيش عيش عيش. اللي بغى يضرب الطريق راه. قول لي كيفاش كتبان لك سليمان اخويا؟ كيفاش كتبان لك الطريق دابا دي من تيسالونيك؟ نقولوا حنا نقولوا وفيها صعوبة، فهمتي؟ من تيسالونيك الحدود ديال 40، نقولوا حنايا من كاستوريا رجعونا 40 كيلومتر. كيفاش تبان لك الطريق وال navigage في الطريق وكيفاش؟ دبر شوية دبر ديال الله داكشي. توت تفاح. وباش تنصح الدراري يمشيو بالليل ولا بالنهار؟ حنا اخويا غادير بالنهار، تنصحها انت شوف. المهم البارح راه ضربنا بالليل ودابا بالنهار روبوزينا مع ديك 3 4 ديال الصباح، وفقنا وفطرنا مع ريوساتنا وحنا غاديين دابا ان شاء الله. هذا هو كلشي. هاو على ما كانش هذا هو الدون. هذا هو لا يوسف الشاب. يوسف الشاب. الدراري راهم تمام غاديين ليها. هو الدون عليه. الاغا ديالنا. والحاجة اللي تنتسناو منكم هي الدعاوي ديالكم، دعيو معنا. حنا ريحنا دابا نروبوزيو شي شوية، قضينا تقريبا شي 21 كيلومتر. هاد الدراري الله يحسن العون، الدراري ضربوا الطريق اليوم. خويا تبارك الله عليكم اخوتي، الله يسهل عليكم. الماكلة ديالنا. دخلنا لواحد ال village دابا، يعني village قريب للحدود ديال البانيا. كما تشوفوا راه تقدينا هنايا الماكلة ديالنا ان شاء الله، من بعد ما ضربنا اليوم يومين جوج الليلات ديال الطريق وعاد زدنا اليوم ثاني. هانتوما ان شاء الله اليوم غادي ندخلوا نضربوها نجيبوها ان شاء الله. كلاب ديال البانيا هما المشكل، هما الاريره، حتى شي حاجة ما تبرزتكم في الطريق من غير الكلاب. ما تسمعها هو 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 هو. هي هو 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 هو. اه بحال غادي نتلاقاو مع ديك الطلعة تما، غادي نتمحنوا. صديقي اللي مشى معايا لل village ها هو. تقدينا هناك راجعين عند الخوت. الماكلة ديالنا. الدراري راه خليناهم الفوق مربوزين في واحد البليصه تمايا قريبه للقنطره اللي غنقطعوا باش نمشيو نتغداو ونكملوا باش ندخلوا للحدود ان شاء الله الالبانيه. غادي نريحوا نروبوزي واحد شوية، نتغداو ان شاء الله ونريحوا نرتاحوا وندخلوا هذيك الساعة نشوفوا كيفاش نديروا ليها مع الناس ديال الحدود. الطريق هي يا عمي. حنايا نزلنا بجوج، خليناهم هما تمايا، نزلنا حنا نافيغيونا عند الدراري، نزلنا لعند مول الحانوت لقيناه ساد، والله حتى لقيناه ساد. طلع علينا من واحد الدار، ماشي الماركت اللي كاين فيه، ماشي هو اللي ساكن فيه، ماشي هي البلاصة اللي كيسكن فيها. طلع علينا من واحد البلاصة، واحد الدار اخرى بعيدة على واحد شوية، جاب الله طل. قلنا ليه راه باغيين نتقداو هذا، سنينا واحد 5 دقائق وهو ينزل هو مرتو. لقيناهم تيهضروا تعرفوا شوية العربية، وبقينا شادين معاهم. قالوا لنا راه تيجوا البوليس هنايا، راه تيهزوا الحراقه، راه تيديهم للحدود ولا تيرجعوهم للور كما داروا لينا حنايا ديك النهار في كاستوريا، رجعونا 40 كيلو للور تكرفسوا علينا. هي شي دراري دازوا في الحقيقة، شي دراري ما عرفتش كيفاش داروا، نزلوهم قربوهم للحدود ديال البانيا فوتوهم، وشي وحدين عاوتاني وقع عليهم نفس ال plan ديالنا. دابا على كي كل الزهر ديالو وكل مع من تلاقى. حنا تلاقينا مع دوك الجوج ولاد الحرام شلاهبيه مقطرين ساختين عليهم والديهم، ما تيحنوش في بنادم. ولكن معليش، ان شاء الله نتمناو تكون خير لينا، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. هادشي اللي كاين. يلا الدراري نخليكم هنايا حتى نوصلوا عند الدراري نشوفوهم، ومن بعد نكمل لكم شي شوية في ال repos هنا مع الدراري تشوفوهم حتى هما على ال village اللي كنا فيه. الشباب دايزين من واحد الواد، ما نعاودش لكم الخوت، واحد الواد ما تمناش لعدوك. ها هو وهذا الدراري نازلين ليه. علاش؟ باش نافيتي واحد ال village قدامنا هنايا ما بغيناش نفوتو عليه. واحد ال village هو الاولاني في الدخلة ديال البانيا. ها هو الدراري ال village، ها هو راه فوق شتي. انا الخوت شوفوا العذاب ديال البانيا، شوفوا الجبال. هادي راه مازال هي في الدخلة ديالها. وانا نافيتي واحد ال village فيه العسكر هو الاولاني في الحدود، ودزنا من هاد الواد هذا حيت ما عندناش الحل. عندنا قنطرة وحده اللي عندنا، الا دزنا منها غادي نخرجوا في village نيشان قدامنا. افيتينا باش ندوزو من هاد الجبال هذا. هانتوما خوتي باش نبارطاجي معكم حاجة بحاجة. الدراري من جايين بيس خوتي، شوفوا الدراري اللي بغى الطريق ديال اللي بغى مرحبا، اللي بغى الطريق ديال البانيا هي هادي. ها انت زيد الدراري زيد. خوت بيس باب. خويا الزون. السلام عليكم. هادي هي الطريقة الدراري، هربنا على البوليس، هربنا على العسكر، افيتينا الفيلاجات حنا في مرة كاع. لحقاش سولنا في الطريقة الدراري قالوا لنا الطريق مزيرة بزاف في الفيلاجات، تيكونوا العسكر تيكونوا البوليس. افيتينا كلشي، دخلنا للجبال. تمام ال maps ديالنا هانتوما كتشوفوا، شوفوا الدراري راهم طالعين الجبل. الله يسهل عنا الدراري ويسهل عليكم حتى نتوما. الطريق صعيبة شي شوية، ولكن انت تبغي الصبر، هذا ما يعول على الصبر، ما كان الصبر ما كاين والو. بنادم خصو يزاير الله شوية. الصبر الدراري هذه هي الحاجة اللي نقدر نقول لكم. والصبر الصبر الصبر بزاف، ماشي حتى الصبر شويه، الصبر بزاف. الصبر بزاف اخي، وبنادم يزير l'affaire شويه. راه كاين القليل هنا، القليل هنا هز معاه واحد 30 كيلو، قليل هنا هز معاه، لا ما هزش 20 كيلو ما بين ال bagage ديالو والماكله ديالو.